السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. حبايب قلبي كده اللي لأول مرة يشوف القناة ما ينساش يعمل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلوا كل جديد مننا. طبعا زي ما احنا اتفقنا او كل مرة هقولها لكم في الفيديو اكد عليكم، لا يعلم الغيب الا الله. احنا يعني حاجات بنحذرك منها، بننبهك في شيء، ولكن احنا مش بنتدخل في شؤون ربنا سبحانه وتعالى. ده حياة ربنا ملناش دخل بيها يعني. لكن احنا بنقول حاجة بنحسها او حاجة روحانية بنلتمسها وبنقول عليها. والطبيعي ان ممكن ان في ناس من اللي بتسمعني او اللي انا بفتح لها طاقات خاصة، او لما بعالج حد روحاني اللي بيحس بيه فانا بحس بيه، فدي حاجة بتكون روحانية من عند ربنا سبحانه وتعالى. فدي ملهاش دعوة خالص ولا لها اي كلام من ان انا في علم الغيب. تمام. طبعا حبيبي كده قبل ما ندخل في الفيديو ونسمي ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله باذن الله نفتح طاقه برج العذراء ونشوف العذراء النهارده هيكون يومه ايه معانا. تمام. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. طيب بص يا عذراء، انت بتدور على حاجه، الحاجه ديت يعني الحاجه دي بتقرب وبتبعد منك. يا اما انت حد انت متجوز مرتبط مثلا، او حد انت بتحبه وبيبعد وبيقرب منك، ام انت مش لاقي نفسك. يعني ساعات احيان بتلاقي نفسك مثلا، واحيان بتحس ان انت فاقد الحاجه دي في حياتك او نفسك مثلا، او بتتنازل عن حاجات تخصك او تخص مثلا زوجتك او انت ست بتسمعيني. المهم ان انتوا في حاجه بتضيع منكم بتدوروا عليه، والحاجه دي قريبه منكم جدا. يا اما انتوا بتتنازلوا عنها شيء وبتحسوا ان انتوا ضعتوا يعني انت ضيعت نفسك او انت ضيعت نفسك، او نفسك تلاقي نفسك او نفسك تلاقي نفسك. فممكن يكون هي الطاقه كده. تمام. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. طيب في هنا الست ديت مش صغيره في العمر ولكن متوسطه في العمر. تمام. الست ديت حشره نفسها في الكلام، راحت جبتي عملتي انتي. الست دي يا اما يكون حماتك يا اما حد لا هي حد بيتدخل في شؤونك قوي. ممكن تكون اختك الكبيره على فكره، ولكن انت زعلانه من كلامها او انت حاطه في كلامها ان هي ليه بتتدخلي في شؤوني. بس هي حد قريبه منك، يا اما تكون حماتك او اخت جوزك حماتك يعني، او حد يعني. بس هي متوسطه في العمر، يعني مش ست كبيره قوي ولا هي شابه قوي، يعني مش في ال30، يعني هي في ال40 ومعديه كده. تمام. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله. حاولي تعديها او انت تعديها وما تتنازلش. انا دايما بقول حتى مع نفسي التنازل في حد ذاته بيبقى احيانا بيكون شيء مضر ليا، يعني ما بيكونش شيء صحيح ليا خالص. احيانا بيكون شيء مضر جدا جدا ليا، ولكن في حاجات انك انت ممكن تتنازل عنها شويه سبيل يعني تمتص غضب اللي قدامك، ولكن مش تراضيه. تمام. وبعدين بقى تتفاهموا. لكن انا تنازل مره واثنين وثلاثه وفي تنازلات، او انت ست بتسمعيني وبتتنازلي كتير كتير كتير، فده طبعا تضييع وقت، وطبعا كله ده من خسارتك لنفسك او خسارتك لنفسك. فالتنازل في حد ذاته مش كويس جدا. فحاول انك انت خليك خير الامور الوسط. مش كل مره تتنازل ومش كل مره تتنازل. في حاجات ممكن نتنازل عنها وفي حاجات ما ينفعش اصلا ان احنا نتنازل عنها الامر ده. تمام. فانا حبيت اقول لكم الحاجه دي قدام. طيب بص يا برج العذراء، في مثل بيقول لك من تدخل فيما لا يعنيه سمع ما لا يرضي. هو صح كده؟ فانت ممكن تقول رايك لحد هو اصلا مش مقتنع بالراي بتاعك، انت بتفرض رايك قوي. فانتوا زي ما انتوا متعودين على قراءتي انا، او حد لسه لاول مره، انا بقول القراءه الايجابيه والسلبيه. طبعا عشان قلت لكم تاخدوا حذركم او تنتبهوا، او يعني تاخدوا موقف او تحذروا من اللي قدامكم، او تاخدوا حذركم من نفسكم انتم تقعوا في موقف او كلام مش هيكون الصالح ليك يعني. تمام. هنا يعني حاول انك انت ما تفرضش سيطرتك او ما تفرضش رايك على حد. حاول خلي رايك لنفسك. تمام. اللي قدامك ممكن يفهمك انك انت انسان عايز تمتلكه، او عايز تمشي كلامك عليه، وهو مش مقتنع بيه. ولكن عديها. انت هتقول الكلمه مره واحده انت صح، واللي جنبك عارف انك صح بس مش عايز يمشي كلامه كلمتك انت عليه، او مش عاوز يسمع كلامك، ان هو في الاول في الاخر سمع كلامك يعني. فحاول توفر الطاقه دي لنفسك انت، او تغير من رايك لنفسك انت. تمام.
كفايه عليك اللي انت فيه دلوقتي. برج العذراء في حاله من التوهان او من اليأس، يعني وصل لدرجه اليأس. انا يائس، انا يائسه، انا حتى مش عارفه الحلو، مش عارفه هو وحش ليه. الحلو معايا بقى وحش، الوحش بقى معايا زفت وطين، ما عادش حاجه حلوه خالص. يعني انا مش عارفه الحلو فين والوحش فين، ومش عارفه اصحابي فين. انا ما عدتش عارفه الصح من الغلط، مع ان انت يعني بتثق في اللي قدامك او بتدرق، وانت صديق وافي على فكره يا عذراء، صديق وافي فعلا. ولكن اللي قدامك ممكن ياخدها بانك انت انسان متطفل او كلامك ملوش داعي يعني. تمام. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا يا جماعه، فعندكم هنا حاجه. هو ممكن تكون انت كنت عاين حاجه ونسيها. يمكن انا فتحت الطاقه ده قبل كده البرج، وانا فتحتها لكم دلوقتي ولقيتها برضو ان في حاجه يعني انتوا زي ما تكونوا محتفظين بيها لوقت عازق، او انا ايه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. افهمك الطاقه دي قوي. يعني انا مثلا عاين حاجه لوقت عايزه، انا عارف ان هي موجوده، اذا كنت انت راجل بتسمعني او ست بتسمعيني. بمعنى انا راجل متجوز وزوجتي ام اولادي، عارف ان هي قاعده مهما الف ارجع هي قاعده في البيت. تمام. ومش هتسيبني، مش هتتنازل عني. وباخد بقى راحتي بره، وبشوف اموري بره، وهيص ومع بره. تمام. ولكن متاكد ان في حد مستنيني ومنتظرني وقاعد هنا مستنيني. تمام. او معنى اصح مش ماشي. تمام. فالطاقه دي طلعت، فحاول تاخد بالك وتاخد حذرك، لان مش كل ممكن اتحملك الشهر ده الاسبوع ده، ولكن مش على طول. تمام. فما تتاكدش قوي ان الشخص ده هيفضل طول عمره مستنيك، او مهما هتلف وترجع له تاني وهتلاقيه. لا، كل انسان وله طاقه. تمام. حرص من العلاقه دي يا عذراء. لو انت العلاقه دي ترتبط بيها انت، او انت ست مثلا، في شخص في حياتك ومتاكده مليون في الميه ان هو مستنظرك او قاعد مستنيكي وفي انتظارك، ومهما تلف وتروح وتيجي هو موجود. ولكن لا، خد حذرك، لان كل اللي احنا فيه هي طاقه مش اكتر. تمام. بسم الله الحمد لله لا قوه الا بالله العلي العظيم. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. طيب، في ناس هنا اتظلمت يا جماعه. الظلم ده عايشه فيه بقالها سنين. يعني وممكن تحكي لحد انا على فكره حصل معايا موقف كذا كذا كذا، في نفس الايام هي تغدر بيها صاحبتها، او صاحبه ده يغدر بيه برضه. ويمكن اللي بيواسوك او كانوا بيواسوك ويقعدوا معاك ويواسوك في اي مشكله، في اي كانت امر يخصك، هم دلوقتي سبب تعاستك في الحياه، وبيعايروك باللي انت كنت بتقوله. في حد هنا بعاير حد، بتعاير اللي بيعايرك انت، قلت لي كذا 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 كذا. في حد انت فضفضت معاه قوي واتكلمت معاه، ممكن عن اهلك او عن اخواتك، وذلك بالحته دي. او ممكن تكوني انت ست كنت متجوزه مثلا وحكيت عن اهل جوزك وهي بتذلك. في هنا مذله، في هنا كلام اتقال وبدا يتفتح فيه بالاهانه. او انت مش فاكره انت كنت بتقولي ايه، ده انت كنت بتقولي وبتقولي، ده انت كنت بتقول وبتقول. دلوقتي هم بقوا كويسين. فالعلاقه الطاقه دي اتفتحت، فانا حبيت ان انا اقول لكم عليها. تمام. بص يا عذراء، انت عندك هنا شيء مش مفهوم، يعني علاقه مش مفهومه. لا عارف هي الست دي بتحبك او ان انا بحبها او في ايه. هنا شيء مش مفهوم، مش عارف اذا كانت في ايه. هي الشيء ده بيقرب ليا وبيبعد براحته، كأن انا صاحب مزاج مثلا. انا مزاج النهارده اكلم فلانه هكلمها، مش مزاج النهارده فمش هكلمها. فانت في حد هنا في الطاقه ديت صاحب مزاج، يعني انا اكلمك براحتي ما اكلمكش، فده حاجه تخصني يعني او كده. لو الطاقه دي تخصك انت، لا هحاول تاخد موقف. مش وقت ما تكوني حابه تكلميني او عندك وقت فراغ تكلميني وانت كست بتسمعيني. لا يا حبيبي، مش انت ما يكون فاضي تكلمني، يعني مش واحده قاعده تحت سيطرتك ولا تحت رحمتك. تمام. عفوا. فانت شوف العلاقه دي لو تخصك وقفي عند حده وكده، يعني ما تخليكيش انت ايه الحاجه الموجوده اللي اما يجي له مزاجه او تهف عليه او وقت الفراغ بتاعه، تبقى انت الركنه بتاعته لما يحب ايه يقعد في مكان الكرسي ده يقعد فيه في اي وقت. وانت كمان لو انت راجل بتسمعني، فانت برضو ما تسمحش لنفسك انك تكون كرسي تقعد عليك في وقت ما الواحد يكون طالع السلم وهبطان وعاوز يقعد على كرسي. تمام. خدوا بالكم من الطاقه دي. على فكره يا برج العذراء، انتوا حان دلوقتي بداتوا بتفوقوا شويه، بس انتوا في عندكم شويه حاجات من العكوسات يعني بمعنى انا محسود، او انا مثلا كنت مسحور، او انا كنت تعبان. على فكره في منكم بيحاول ان هو يبحث عن ازاي افك سحر بالنسبه لي، ازاي اغير من طاقتي، ازاي اخلي طاقتي ايجابيه.
في الوقت ده انتوا عاملين تبحثوا على الحاجه اللي تغير نفسيتكم للاحسن. انا عايز ايه اللي يغير المود بتاعي، ايه اللي انا مثلا اقعد احس ان السرحان والوقت الفاضي اشغله في ايه. انتوا في منكم دلوقتي بيبحث على الحاجات دي، ان شاء الله باذن الله ربنا يدلكم على طريق الخير، ويبقى ربنا يصلح حالكم يا رب. بصي يا عذراء، اشتريت حاجة وندمت عليها وعايز تبيعها وواقف حالك فيها مش عارف تبيعها. يعني انت اشتريتها وواقفة مش عارف تبيعها خالص، ومش عارف تبيعها ازاي، وانت قلت يلا بقى مش مشكلة، حتى لو ما اتباعتش مش مشكلة، بس انت واقف على فلوس دلوقتي. وكنت بتقول لو ديت انا ما كنتش بعتها، فمش عارفة يعني الطاقة دي مفتوحة ان انت حاجة اشتريتها وندمان عليها، او حاجة انت جبتها يعني كده بس شراء، يعني ايا كانت يعني الشراء يعني. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في حد هنا كبير في السن بيطبطب عليك يا عذراء، بيطبطب عليك قوي. في واحدة هنا ست بتسمعني متجوزة راجل كبير، أو أنتي، لا هي ست ومتجوزة راجل كبير في العمر. الراجل ده يعني كبير، ودايما نقول لها اصبري، او ممكن مش يكونش كبير ولكن يكون هو ايه، مش ضعيف الشخصيه، مش عارفه اوصل لكم ازاي يعني مش عارف يعني ياخد قرار مع اهله ومعاها، فبقول لها اصبري معلش حقك عليا. وممكن هنا في الطاقه دهيت كل ما حد بيطبطب عليكم انتوا بتزقوا ايديه، ابعدي ابعد، ما تطبطبش عليا، انا زهقت، انا همشي واسيبك، انا همشي وهتطلق، انا مش عايزه اعيش هنا، انا زهقانه، انا قرفانه، الحياه بقت تقرف، الحياه بقت تزهق. لو في حد بيسمعنا من الطاقه ديت صدقوني ادوا للي قدامكم فرصه. لو انت ست بتسمعيني وبتقولي الكلام ده لزوجك او كده، فادي لنفسك فرصه انك انت تطولي بالك عليه واسمعي هو هيقول لك ايه للاخر. ويعني الصبر اخره جبر، فاصبري ان الله مع الصابرين. فكل ما الواحد بيصبر صدقوني والله العظيم بينول الخير. حتى لو انت بقالك سنين متجوزه وفي تعب وفي مرار، فان شاء الله باذن الله هيجيلك وقت هترتاحي جدا جدا جدا، وما هو مع الشخص ده. هتقولي مثلا طب انا ممكن اتطلق واتجوز واحد تاني، صدقوني مش كل الجوازه التانية هتكون كويسه. احيانا بتبقى بصي جوازتك الاولانيه زفت، التانية بتبقى طين. فما تحاولوش يعني تهربوا من الامور اللي واضحه قدامكم. يمكن الشخص ده طيب وطيب بخاطركم وبيقول لك معلش وحاسس بيكي، بس اعمل ايه ومغلوب على امره. ولكن ممكن هو في نفس الوقت واحد تاني ممكن تشتكي له ما يسمعلكيش ولا يطبطب عليكي. ما الواحد ممكن يكون زعلان ومحتاج حد يطبطب عليه. في ناس تانية بتبقى زعلانه وبصي الكيل طافح للاخر، ولكن ما بيطبطبش ولا بيسال فيها ومش شايفه ان هي حاجه كويسه خالص. فحاولوا لو الطاقه دي تخصكم ما تخصش الحبيب تبعكم او الزوج بتاعكم او ان حد غير العذراء، والطاقه دي يعني للعذراء، فخد خد الطاقه دي ليك وحذر او حذري. تمام. طيب الناس اللي مفصوله اتنين، يعني ممكن تكون انت فاتح بيتين، تمام، او انت تعرف بنتين. على فكره في هنا علاقه مش كويسه. اول حاجه عشان تبقى واخد بالك وحذرك، هنا في علاقه مش كويسه. العلاقه دي لازم تقفلها يا برج العذراء، لان في علاقه هنا متطلباتها كتير، تطلب منك حاجات كتير، وبتيجي بتبقى فاهمه ايه نقطه الضعف بتاعتك وماشيه عليها. في حد هنا عارف نقطه ضعفك هنا يا عذراء وبضغط عليه. راجل بتسمعني ست، خد الطاقه اللي تنطبق عليكي وحاول تخرج نفسك او تخرج نفسك من الطاقه دي. تمام. في حد بيستغل برج العذراء هنا، ممكن في وقتك، ممكن في نصايحك، ممكن في رجولتك، انك انت او انك انت بتحب تصلح يعني، او انك انت وقت الشده بيلقوك، بس هي مش مستفاده منك غير بالمصلحه. ولكن انت للاسف في استغلال هنا، في استغلال هنا. الناس اللي مش فاهمه الحاجه اللي قدامها ديت، واللي بيطلع حد من حياته وبيبدا يتكلم يعني يدخل حياته، الناس اللي اتبلكت وبلكتم وحد بيحاول يكلمكم تاني او بيقرب منكم، على فكره انتوا هنا متراقبين. يعني مش متراقبين بمعنى ان لا، انا عامل بلوك، ولكن بخش من ايميل تاني عايزه اشوف هي بتعمل ايه او بيعمل ايه، وبطمن عليه من وقت للتاني. تمام. في ناس واقفه بره حياتك خالص يا عذراء، بس هي منتبهه ليك جدا وعينها عليك، بس في حد بيبص عليك بصت انك انت انسان مغرور، او انسان انك انت مش كويسه، او انسانه شايفه نفسك قوي. ولكن هنا الطاقه دي حد عاوز يدخل حياتك، بس انت حيشاه خالص عن الحياه. يعني انت مش عايزه تديله فرصه حتى تدخلي حياتك. على فكره في حد هنا قريب من العيله، ابن عمك، ابن خالك، ابن خالتك، ابن حد قريب يعني مش بعيد، والشخص دوت يعني حطك في دماغه قوي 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 على فكره. وبصي وعاوز يوقعك في اي كلام، في اي غلطه،
او مثلا يمكن بيبص في موبايلك، ممكن يكون بيبعت لك حاجات على التليفون عشان يشوف وجهة نظرك او يشوف رد فعلك ايه. فاحذري يا امرأة برج العذراء من ان حد قريب من العيلة بيمتحنك بيختبرك. وحتى لو مش عارفينه فخدوا حذركم من اي رقم هاتف هيجيلكم او اي رسالة تجيلكم مع حد مش متعرفوش، ما تتجاوبوش معاه في اي حاجة وما تدلهوش عائد نافع. تمام. طيب لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حلو قوي الطاقه اللي ظهرت لي ده على فكره، ان في ناس يعني بتحب تسمي الله كتير، يعني بتقول بسم الله بسم الله، وده حاجه كويسه يعني. ما شاء الله. على فكره في ناس عندكم بتلتمس الروح، بمعنى لو انا زعلانه او تعبانه بسال مالك فيك ايه. في ناس هنا حنينه جدا طيبه بتحب الطبطب. طبعا هي بتحب مش حابه حد يكون زعلان، بتحب الخير للناس على فكره. في الطاقه اللي انا فاتحاها النهارده، حتى لو العذراء مش طبعه ان هو حنين وطيب وطيوب بس في الطاقه دهيت في ناس طيبه جدا وحنينه جدا وقاعده عندها خجل السنين. على فكره يا عذراء يمكن من سنه سنتين انت ظلمت شخص او ظلمت انت شخص في حياتك، ونفس الظلم وقع عليك حاليا. انت بتعاني من نفس الظلم او انت بتعاني من نفس الظلم حاليا. تمام. في ظلم هنا انتوا بتعانوا منه جامد، يعني بتعانوا منه. يمكن الظلم ده بيتعاد عليكم تاني، انتوا ظلمتوا حد من فتره والظلم ده بيتعاد عليكم تاني. طيب في ناس سافرت وفي فلوسها مجمده، او مثلا انا سافرت بمبلغ وفي مبلغ مطلوب مني، او انا سافرت مثلا وبعت فلوس مع حد والفلوس دي ما وصلتش اهل بيتي. او في حاجه مش مظبوطه هنا، في فلوس وفي حاجه مش مظبوطه. تمام. زي ما انتم شايفين كده، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لا اله الا انت. يعني انا التليفون المفروض ان هو من المفترض ان مفيش حاجه بترن اصلا. عفوا بعتذر بقى. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ماشي. في هنا اتنين بيحبوا بعض قوي، منسجمين من بعض او طباعكم زي بعض. تمام. في حتى لحد لدرجه ان انا بروح اشتري لبس بشتريه انا وصاحبتي او بنت او قريبتي يعني، او بنت خالتي بنت عمتي، احنا قريبين قوي، في اتنين قريبين من بعض قوي قوي، وبنشتري الحاجه زي بعضهم بالظبط، زي بعض بالظبط يعني. ده جميل جدا على فكره، في علاقه حلوه يعني، جميله يعني ما شاء الله. طيب يا جماعه بصوا بقى، انتوا عندكم طاقه هنا فيها حاجه مرشوشه. يعني حد يكبلكوا حاجه، او حد اصلا قصدكم بسحر والعياذ بالله وربنا ينتقم منهم. فالطاقة هنا مفتوحة بان حد بيعمل اسحار او حاجة بتترش وبتتكب. الطاقة اللي انا فيها دلوقتي في حد، معظم اللي هيسمعني او الطاقة اللي بتسمعني عنده كتفه دراعه من عند الكوع بس من بطنيه بقى من قدام فيها خدلان، بتحس ان الاوتار عندكم تعبانه. الكوع معظم الكوع تحس ان انتوا العظم عندكم ألمكم. تمام. رقبتكم تحس ان العمود الفقري مأثر على الرقبه، او في ناس اصلا في ناس عملت حجامه. تمام. ولما بتعمل حجامه بترتاح شويه، وفي ناس بتشتكي من رقبتها، فحد عنده او لابس رقبه او رقبته فيها حاجه ألماه ومركب رقبه. وفي ناس بتسمعني مركبه رقبه، عندهم محنيين بالرقبه، الرقبه عندهم متركبه. حد مركب رقبه، مش حاجه بتسند الرقبه كده يعني. تمام. واكتر حاجه بيشتكوا منها العظم والكعب بتاع رجلهم من تحت، تحس ان زي ما يكون في شكه كده بتجيلهم بعض الاوقات. فحاولوا تنظفوا الطاقه بتاعتكم بالميه والملح والخل. هتبخرهم زي ما باكد عليكم في كل مره، مش البخور العادي، الورق اللوري، حبه البركه اللي هي الحبه السوداء، واللبان المر اللي هو اللبان الذكر، وشويه الملح والكزبره الناشفه والحبه الملح. ملح ممكن نحط ملح زي ده، الملح اللي هو الخشن ده، وممكن نجيب الملح اللي هو العادي لو مش متاح عندنا او مش موجود ده، هنجيب الملح العادي. وهنبدا ان احنا نبخر بيتنا خالص خالص، وهنسمي الله، وهنرمي الرماد ده في الشارع، يعني قدام في الشارع، مش هنرميه في الزباله ولا حاجه. اسبوع كده، مرتين اتنين في الاسبوع او 3 ايام بعد العصر على طول ان شاء الله نبخر بيتنا. ممكن الاثنين والخميس والجمعه، الاثنين والخميس والجمعه، لحد ما بيتنا. ورق اللوري يا جماعه اللي هو ورق الغار برضو في البخور. وبعد كده هنمسح بالماء والملح في كل مسحه بيتنا، هنمسح بالماء والملح. وبعد كده هنجيب الميه ونحط فيها شويه ماء وملح وخل، وهنقرا عليها شويه معوذتين او هنسمي الله بس كده، بسم الله، بركه البيت على فكره.
بسم الله بسم الله، وهنرش كده بنفس الرشه دي يا جماعه. بصوا رش بسم الله بسم الله بسم الله. تمام. بس كده يعني ايدي كده، عفوا ما كانتش باينه في التلو. بسم الله بسم الله، تبلك ايدك موت وتخمسي كده بايه في الميه على في اوضه النوم، كل غرفه في الاوضه في الشقه هتعمليها كده، وفي البيت كله. هتطرد الطاقة السلبية وهتنظف الطاقة، طبعا مع صلاتك مع استغفارك كتير. الصلاة على النبي، الاستغفار بيغير الأقدار للأحسن والأفضل بكتير. طول ما انتوا قاعدين سرحانين بتفكروا، استغفروا ربنا كتير ان شاء الله بإذن الله ربنا يغفر يعني يشفيكم ويعافيكم. وطبعا يعني الاستغفار كويس يعني، حتى يعني بيطهرنا من اي ذنوب احنا عملناها يعني، وعلى وعسى خير. تمام. الناس بقى اللي تعبانه وبتشتكي قوي من ظهرها وفقرات ظهرها، هتجيب الزيت ده وعلى ضمانتي ان شاء الله باذن الله، بس تعمليه بنفس الطريقه اللي انا هقولك عليها، لان طبعا ان انا قلت لكم ايه، انا عندي علاج روحاني، او مجرد ما بفتح طاقه وحد يتعب فلازم ان انا اقول له على الحاجه اللي انا بحسها، اكيد هو بيحسها، او الاعراض ده عند اللي بيسمعني. تمام. اكتر الناس بتشتكي هنا من ظهرها والفقرات بتاع الظهر والكتف والرقبه عندهم المها جدا. طب هنعمل ايه؟ هنجيب زيت النعناع، وزيت اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وزيت حبة البركة، وهنحط زيت الجنزبيل. هنضيف التلات زيوت على بعض. تمام. وهندفيهم بس تدفية في الميكروويف، مش هنزلهم محروقين او في تحت حمام بخار. وهنبدأ ان احنا ندلك بهم الفقرات بتاع العظم وكده، وهنسمي برضو على الزيت ده 3 مرات وهندهن منه. تمام. ربنا يشفيكم يا رب ويعافيكم، ويا رب القراءة تكون انطبقت على موجودين، وتكونوا خدتوا حذركم او انت اتنبهتم لشيء كان غايب عنكم. واشوفكم بقى على فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.